كانت أما مخلصة عملت بجد من أجل تربية ابنها وابنتها، والابنة كفحت من أجل التأقلم على حياة بدون أب. لكن عندما تختفي الأم وابنتها في ظروف غامضة، يظهر سر خطير في حرارة يوم صيف حارقة. قاتل شيطاني يجمزر مثل الأسد طليق وحر يتربص بضحاياه، والمحققون يكشفون عن جريمة يسودها حالة من الغضب والتلاعب والخيانة. إنه يوم صيف حار في ميدلبري أنديانا، وهي بلدة صغيرة وجذابة تتكون من مجتمع شبه قروي وريفي. الجريمة بالنسبة لهم هي شيء نادر الحدوث، فهي من المناطق التي يمكن لك أن تدع باب منزلك مفتوحا وبدون أي قلق. في 5 أغسطس من سنة 2005 تلقت شرطة ميدلبري مكالمة من امرأة قلقة بشأن أختها باربارا كيم البالغة من العمر 41 سنة. قد كانت باربارا لا ترد على مكالمتها، كما أنها لم تذهب إلى العمل، حيث كانت تشتغل كمربية في مستشفى، ويشهد لها أنها شخص مجتهد ومسؤول للغاية، ومن غير المعتاد ألا تحضر للعمل. أخذت الشرطة عنوان المنزل، وعلمت من المتصلة أن باربارا تعيش مع ابنتها البالغة من العمر 17 عاما وتدعى هانا. وفور وصول الشرطة للعنوان لاحظت وجود سيارة باربارا متوقفة أمام المنزل. دخلت الشرطة المنزل للتأكد من أن أحدا لم يصب بمكروه. لقد كان المكان هادئا بشكل مخيف، ولا وجود لهانا وباربارا، كما أنه لا وجود لأي دخول قصري للبيت أو أي علامات صراع أو عراك. عملت الشرطة على تفتيش البيت ليكتشفوا شيئا قد يعني المتاعب. كانت محفظة باربارا على الطاولة، ويبدو أن المال وبطاقات الائتمان مفقودين من المحفظة، وليس من المعتاد أن يخرج شخص ما بدون أخذ محفظته التي تحتوي على بطاقاته الائتمانية وحتى بطاقة تعريفه. بالنسبة للشرطة هذا شيء مقلق وللغاية. باربارا كيم ولدت في الأول من مايو من سنة 1964. لها أخ واحد و4 شقيقات، وعلاقاتهن كانت جيدة. عملت كيم كمربية ترعى دائما من كان حولها، وقد أحبت مهنة التمريض. كونت باربارا صداقة مع زميل لها يدعى أليكس ستون، ليقرر سريعا الارتباط ببعضهما كزوجين، لتثمر علاقتهما بمولودة صغيرة أطلق عليها اسم هانا لينسون. ولدت هانا في 22 من مارس من سنة 1988، وللأسف وبعض عامين من ميلاد هانا نشأت بعض الخلافات بين الزوجين ليقرروا الانفصال عن بعضهما وديا سنة 1991، كما اتفقا على تقاسم الوصاية على هانا. مرت الآن 5 سنوات، وسنحت فرصة جديدة لباربارا أن تكون عائلة جديدة حينما تزوجت من شخص يدعى روبرت، وقد كان يشتغل نائبا في قسم شرطة المقاطعة. وقد كانت هانا على توافق دائم مع زوج والدتها، بالرغم من كونه كان صارما في تعاملاته معها. وفي سنة 2000 أصبح لهانا شقيق صغير، وفي ذلك الوقت كانت تقريبا هي في سن المراهقة. كانت تحبه بشكل جنوني، وبالرغم من ذلك اشتكت من كون أمها باربارا تحب ابنها الصغير أكثر منها. ومرة أخرى اتخذت علاقة باربارا بزوجها منعطفا جديدا ليقرروا الانفصال عن بعضهم، لتعود وتصبح باربارا أما عازبة عاملة وبجد من أجل تربية ابنها ذو ال5 سنوات، ولتكبح جماح مراهقة من أجل إبقائها على الخط المستقيم. لم تكن باربارا سعيدة للغاية، لكنها أحبت أبنائها وبذلها وكأنها بداية جديدة لحياة جديدة.
ولكن وفي يوم حار من أغسطس من سنة 2005 اختفت كل من باربرا وهنا من منزلهما. وأثناء البحث في الشقة أول شيء أثار انتباه الشرطة هو وجود أعقاب سيجارة بكثرة، والشرطة تعلم من شقيقة باربرا أنها لا تدخن، كما أنها تكره رائحتها ولن تسمح لأي أحد بالتدخين وسط الشقة. وبدون مذكرة بحث وتفتيش لا يمكن للمحققين معالجة الشقة أكثر، ولغاية هذا الوقت فالشرطة تحقق في مجرد شبهة اختفاء، وربما تعودان في أي لحظة. وسعيا من الشرطة لجمع بعض المعلومات قامت باستجواب الجيران لتحصل على أول طرف خيط. أكد أحد الجيران أنه سمع صوت صراخ وضجيج يخرج من شقة باربرا ليلة اختفائها. تغيرت الآن ظروف البحث، والشرطة متخوفة من شيء مريب قد حصل بالشقة. أطلقت شرطة ميدلبري بيانا لجميع وكالات الأمنية المحيطة بالمنطقة، مفاده أنها تبحث عن شخصين مختفيين، باربرا وهنا. كما تم وضع شقة باربرا تحت المراقبة المشددة. في اليوم الموالي جاء اتصال من زوج باربرا السابق روبرت يؤكد لهم أن باربرا كان عليها القدوم ليلة أمس لأخذ ابنها ذو ال5 سنوات، ولكنها لم تحضر. عملت الشرطة على استجوابه، واتضح لهم أنه لا يمكن الاشتباه به. لاحقا قامت الشرطة باستجواب زوج باربرا الأول وهو والد هنا. أكد أنه لا يعرف مكان هنا وباربرا، كما وافق على تقديم تقرير رسمي عن شخص مفقود وهي ابنته هنا، ولكن بدون مزيد من الأدلة أو تقدم أي شاهد لا يوجد شيء كثير يمكن للشرطة القيام به. وبعد ذلك وفي أقل 24 ساعة من اتصال أخت باربرا بالشرطة حصلت الشرطة على اتصال آخر من أحد جيران باربرا أفاد أنه شاهد شخصين يقومان بحمل أكياس من القمامة والصناديق على متن سيارة باربرا. وصف الشخصين على أنهما امرأة ذات شعر داكن وضخمة الجثة بعض الشيء، أما الشخص الذي كان معها فهو شخص نحيف ويرتدي معطفا أسود، وقد غادر المكان على متن سيارة باربرا. على الفور هرعت الشرطة إلى عين المكان وعاودت دخول الشقة لتجد أن الشقة تم تنظيفها جيدا. اختفت أعقاب السجائر، كما اختفت حقيبة باربرا ومفاتيح السيارة، وكأن شخصا يريد التخلص من الأدلة. ولكن أدلة على ماذا؟ لغاية هذا الوقت فالشرطة لا تحقق في جريمة، بل فقط في حالة اختفاء. تم تحديث البيان الذي أطلقته الشرطة ليشمل أيضا سيارة باربرا الحمراء اللون وأيضا سيارة هنا. اتسع التحقيق ليشمل بيانات الاتصال الواردة من هاتف باربرا وأيضا سجلات بطاقتها الائتمانية. اتضح أن إشارات هاتف باربرا ثابتة وتوجد في المنطقة التي يتوجب عليها أن تكون فيها. ولكن ويوم 4 أغسطس أي قبل يوم من الاتصال بالشرطة توقف الهاتف عن الاشتغال ولم يعد يرسل أي إشارات. أما بخصوص بطاقتها الائتمانية فقد أكد كشف الحساب أن شخصا ما قام بسحب بواسطة بطاقة باربرا في ميدلبري، وقد تم السحب بعد 10 مساء من يوم 4 أغسطس أي قبل يوم واحد أيضا من الإبلاغ عن اختفاء باربرا. كما كشف الحساب البنكي أن شخصا قام بصرف شيك بقيمة $800 كدفع لمستحقات إصلاح سيارة، وقد كان هذا الشيك باسم آرون ماكدونالد. سارع المحققون من أجل إحضار المشتبه به الجديد واستجوابه. وفي 7 أغسطس أقدم المحققون على استجواب ماكدونالد البالغ من العمر 17 سنة. أكد لهم أنه يعرف هنا من خلال الكنيسة والمدرسة، كما أنه كان مصرا على أنه لا يعرف شيئا حول اختفاء باربرا وهنا. وعند سؤاله بخصوص الشيك قال أنه قام هو وصديقه نيت بإصلاح مركبة وقد تم دفع الشيك لهم كمستحقات لذلك. لكن الشرطة تعلم أن ماكدونالد ليس ميكانيكيا، وأن صرف الشيك كمستحقات ميكانيكي شيء مريب بعد شيء.
طلبت الشرطة منه عنوان صديقه نيت لتتحرك الشرطة وعلى الفور، وبوجود أمه معه وأثناء التحقيق بدا من الوهلة الأولى أن نيت يبدو متوترا، وقد لعبت أمه دورا مهما في جعل نيت يتكلم. ادعى نيت أن ماكدونالد طلب منه الكذب بشأن تلقي $800 كسداد لمستحقات ميكانيكية. كما أخبر الشرطة أن ماكدونالد وصديقه هانا سبنسر متورطان في جريمة ما. لدى الشرطة ملف سابق لسبنسر، كان شخصا معروفا وسط المدينة لأنه يتميز بارتدائه الدائم لمعطف أسود اللون، وهو موضوع شكايات سابقة لدى الشرطة بسبب سلوكاته الانحرافية. كان يرهب الجميع ولديه نظرة شريرة في عينه. التقت هانا بسبنسر قبل بضعة شهور في مكان يدعى بوست، وهو مكان يتسكع فيه المراهقون ويقومون بالعزف والغناء كمجموعات. ولاحظ الجميع بما فيهم والدة هانا باربرا تغيرات على ابنتها، وقد كانت قلقة بشأن مواعدة ابنتها لشخص مثل سبنسر. وبالرغم من أن باربرا لم ترد أن تواعد ابنتها شخصا مثل سبنسر، ظلت هانا تواعده وهي كانت سعيدة معه. وبالرجوع إلى التحقيق مع نيت، يكشف للشرطة أخيرا ما زعم أن ماكدونالد أخبره به. قال أن ماكدونالد وسبنسر وهانا أخذوا باربرا رغما عنها إلى حقل ذرة وأطلقوا الرصاص عليها. ولكن لماذا قام هؤلاء المراهقين بقتل باربرا كما يزعم نيت؟ مرت الآن يومين بعد الإعلان عن اختفاء باربرا وهانا. يعتقد المحققون أنهم تعاقبوا صديق هانا سبنسر في فندق بولاية إنديانا، حيث كانت دورية للشرطة قد تمكنت من تحديد سيارة باربرا وهانا متوقفتين في موقف للسيارات لأحد الفنادق. عمدت الشرطة على مباغتة سبنسر في الغرفة التي يكتريها في الفندق، وكانت المفاجأة كبيرة بوجود كل من سبنسر وهانا نائمين وعلى نفس السرير. تم تصفيدهم وبدون أي مقاومة، وأيضا بدون أن يطرحوا أي سؤال عن سبب اعتقالهم. وعلى بعد 12 ميلا هرعت الشرطة لإلقاء القبض على آرون ماكدونالد. تم نقله إلى قسم الشرطة في جازان، حيث يقبع هناك كل من هانا وسبنسر. انطلقت سلسلة الاستجوابات. تم البدء مع ماكدونالد الذي كان يظهر متوترا ومنهارا. أخبر الشرطة أن هانا أخبرته أنها تعاني من مشاكل مع والدتها، وأن هانا كانت مستعدة لإنهاء تلك المشاكل بأي طريقة. قال أن هانا هي من خططت لعملية القتل، وقد لعب ماكدونالد دور المزود حيث تمكن من تأمين مسدس للجريمة. أخبرهم أنه ليلة الجريمة توجهوا جميعا إلى شقة باربرا، وابتكرت هانا طريقة لدخول الشقة دون معاناة. اختبأ كل من سبنسر وماكدونالد، وقامت هانا بطرق الباب حتى لا تشك والدتها. وعندما نظرت باربرا من العين السرية وجدت هانا لوحدها أمام الباب، وبفتح الباب لابنتها انقض عليها كل من سبنسر وماكدونالد. بدا الهلع والخوف على باربرا لتبدأ بالصراخ، وفور ذلك قام سبنسر بربطها بشريط لاصق وكمم فمها. في ذلك الوقت قام ماكدونالد بتفتيش المنزل للحصول على المال. حصل على بطاقة بنكية لباربرا وبعض النقود التي كانت في المحفظة. وبعد إتمام عملية السطو، بقيت هانا في الشقة لوحدها في حالة إذا ما حضر أحد ليستفسر عن الصراخ الذي أصدرته والدتها. في حين أخذ كل من ماكدونالد وسبنسر باربرا على متن السيارة وقادا مسرعين، وفي الطريق كلما رأوا صرافا آليا نزلوا إليه من أجل سحب المال. انطلق سبنسر بالسيارة وكأنه يبحث عن مكان معين من أجل التخلص من باربرا. وأخيرا توقف سبنسر قرب حقل شاسع من حقول الذرة ليخرج باربرا من الشاحنة، ويبدأ كل من الثلاثة يمشون وسط حقل الذرة. آنذاك توقف ماكدونالد الذي أحس ببعض الخوف وعاد إلى الشاحنة، وبعد برهة سمع صوت إطلاق نار. ليعود سبنسر للسيارة ووجهه ملطخ بالدم،
وهو يجمزر مثل الأسد كنوع من أنواع التباهي. على الفور قاد ماكدونالد الشرطة إلى مكان الجثة ليجدوا باربرا مستلقية على ظهرها وسط حقل الذرة. حان الآن دور سبنسر ليكشف للمحققين على الحقيقة البشعة والوحشية للجريمة. واجه المحققون سبنسر باعترافات ماكدونالد، وبدأ سبنسر بالاعتراف ليخبر الشرطة بكل شيء بما في ذلك الأجزاء التي لم يراها ماكدونالد. وكتتمة لما روى ماكدونالد، قال سبنسر أنه جعل باربرا تجثو على ركبتيها وطلب منها الصلاة. أخبرته أنها فعلت ذلك بالفعل، ثم قال لها أنه لم يسمعها تقول مصطلح آمين، وعند نطقها للكلمة أطلق عليها رصاصة في مؤخرة رأسها لتسقط على الأرض جثة الهامدة. وكما أكد ماكدونالد سابقا أن خطة التخلص من باربرا كانت من طرف هنا، أكد سبنسر أن الجريمة كلها من تخطيط هنا وباستجواب هنا. أصرت في الأول على براءتها وأنها ليست على علم بأي شيء مما جرى، وبدأت في لعب دور الضحية. وحينما تم محاصرتها باعترافات كل من سبنسر وماكدونالد، انهارت وقالت أن الخطة كانت لسرقة المال فقط، ولم تكن تعتقد أن سبنسر سيقتل والدتها. وبناء على كل الاعترافات والأدلة تم توجيه تهمة السرقة والتآمر على القتل والقتل للمجرمين الثلاث. وفي الأوائل من مارس من عام 2006 أقر ماكدونالد بأنه مذنب وحصل على 65 عاما لمشاركته في الجريمة. وفي الثاني من مارس من سنة 2006 أقرت هنا بكل التهم المنسوبة إليها ليتم الحكم عليها ب100 سنة. وفي 30 من مارس من سنة 2006 أقر سبنسر بأنه مذنب بارتكاب جريمة قتل، وأثناء محاكمته طلب من القاضي أن يحكم عليه بالإعدام في حالة إذا أراد أن يحكم عليه بالسجن المؤبد دون إطلاق سراح مشروط، لكن القاضي قرر أن يكون الحكم هو المؤبد دون إطلاق سراح مشروط. قرر سبنسر أن يصدر حكم الإعدام على نفسه لينتحر بعدها في السجن، رغم كل التضحيات التي قدمتها باربرا من أجل ابنتها. كانت أحكامها على أمها قاسية جدا، بل أكثر من ذلك، تركت ولدا صغيرا حزينا وبدون والدة ترعاه.